ما احب واحد ما يواجهني زي الرجال. يا تعبان يا تعبان. ادب، تأديب، هنا تأديب على اوتار الديب لو تبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم يا جماعة الخير؟ رجعنا لكم في مقطع جديد من نوعه. فاليوم وبعد تفكير طويل، تفكير وصل لمرحلة السهر والتعب والقهر أيضا، قهر نعم. شباب فكرت مليا ومليا، فكرت كثيرا وكثيرا، فكرت رامي زفت البحر، فكرت وايد، فكرت وايد، فكرت، قلت خلاص الحلقة الأخيرة خلاص، يعني النهاية، أبي ألفل وأنا مستمتع. الكتسوني، نعم عزيزي المشاهد، فاكهة الكتسوني راح تكون عندي ذا الليل، ذا الليل فاكهة الكتسوني راح تكون عندي ذا الليل. ان شاء الله راح نلعب ونستمتع بفاكهة الكتسوني وراح نلفل فيها على كلامكم انتم طبعا، فان شاء الله تستمتعون. شرينا الكتسوني، هذه الكتسوني معانا، حلو، لازم نفهم لها ونعرف طريقتها، ولكن انا عندي ذيل، اوه يمديني اضرب بالطريقة هذه، يمديني اضربهم هذول. لو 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 وش ال level هذا؟ ايش صار؟ ايش هذا؟ okay ليفلات واجد. طيب يا جماعة، اللي راح يصير في هذه الحلقة راح نطور الفاكهة هذه الجميلة، نشوف نجرب حرف ال Z بس. ايوه اسلم. ايش هذا؟ اوه يفجره. okay زين، حرف ال X، بسم الله. اوه سريع. ديم يا المتعة، يمدي امشي على المويه. طب ليش ما يمدي؟ شباب بس انا صار عندي 3 ذيول، وشنو كل ما اضرب يصير 3 ذيول ولا وش السالفة؟ يعني كم اخذت الذيول؟ هني المقصد. اوه بس 3 خلاص. okay. وين مكان التلفيل؟ وين مكان التلفيل؟ انا نسيت. ايوه هناك هاي موجودة. فبنروح نلفل الفاكهة بشكل كامل باذن الله ان نستمتع واحنا نلفلها. وش خلينا نشوف ال stats شلون الوضع. عندنا max هنا. yep. بنلفل الفاكهة، بنروح جزيرة كايدو، جزيرتنا المعهودة، تلفيل الفواكه. وصلنا يا جماعة الخير. اول شيء بنجرب انا دمجي. اوه خلينا نسوي ال hack، نسيت. yep. مبدئيا حلوة الضربة. في ضربات حلوة، يعني انا للحين ما شفت ضربه حلوة، بس اتمنى اني اشوف ضربه حلوة صراحة. العموم خلينا نروح عند كايدو لانه هو الحين استهدافنا. والله يا جماعة الفاكهة حلوة لانها سريعة، احس اني سريع صراحة، عجبتني لانها سريعة. طيب اركض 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 اركض. يا جماعة احس نفسي قوي بزيادة over. هذا شو؟ وين طلع هذا؟ ديم يا جماعة عجبتني الفاكهة. وينك يا كايدو؟ وينك يا فاكهة الكتسوني؟ راح امحطك. ان شاء الله ما يمحطنا شباب، ان شاء الله ما يمحطنا، يعني اتمنى من كل قلبي ما يمحطني. بسم الله، انا دايما جاهز. تعال يا ابن الذين. ابلع ابلع. احا ايش هذا؟ حبيبي انطر انطر. طيب خذ. okay بس الهدوء. okay شباب، سوي الهاكي، غيرناه. ابليس ال fight القوي. والله يا جماعة لا fight. ابلع يا عمري يا عمري يا عمري. 135. يقول لك طلعنا حركة اسمها Fox Fire ديزيربي. ديزيربي مدرب حجي. بسم الله. okay شحنة. اوه damn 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 damn. okay. لا نبدي شباب، نعطي اول شيء Z بعدين X. عمري افتح الهاكي. خذ خذ خذ. بيضرب C، حرف ال C. يا عمري يا ال C. ابلع، خذ. غيرناه. هذا يرجع مرة ثانية. وضعه هذا شنو هذا؟ وحش البحر الخايس يا اخي، كريه كريه بشكل. يعني خلنا نبعد عنه لين يمشي. يا الله يا الله، مت مت مت، حموت والله يا جماعة. وحش البحر هذا شقني شق. شلون اوخره من مكانه؟ ما اقدر اسوي شيء. خذ يا شيخ. والله ماني قادر اسوي شيء والله العظيم. مستحيل مستحيل البوس، مستحيل مستحيل مستحيل. موت موت، اخيرا اخيرا. أوف. يا جماعة والله مو طبيعي مو طبيعي. الثاني كرهني بال fight. اذا بقعد عند هذا كل شوي كذا فوحش البحر والله ترى ذليتني. كل شوي يا جماعة جانا وحش البحر خرب علينا الكلب اللي بعده. يلا بسم الله، تكفى لا تكفخنا. اول شيء شباب ضربات ليسب، حلو. بعدين فعل الهاكي الشريف، اعطيه ضربة كذا، اعطيه ضربة ثانية، اقصف فيه، اعطيه ضربة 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 ضربة. شباب انا كلين شقيته. والله شقيته. والله شقيته شقيته شق شقيته شق. شنو هالقوة؟ شنو هالقوة يا الكتسوني؟ لا انا الحين ما طورتها، انا مو مطورها وقوية، مستحيل مستحيل قوتها. انا بس وجدت ضالتي. شباب افضل فاكهة بالتاريخ هذه. انا ادري قاعد اقول كلام صعب بس مستحيل يا ضربات الفاكهة. نسوي الهاكي. ايوه كنت عارف. خذ خذ خذ. ليه ليه يا علي؟ ليه ليه قبل شوي كنت تجلده؟ ليه ليه ليه؟ القم القم. ايش هذا؟ ايش هذا؟ باقي له one shot. تكفى لا يروح، تكفى لا يروح. القم يا جماعة، يا جماعة صار اصعب ال boss. ما ادري ما ادري، بس قام يجلدني، قام يشقني شق. اللي بعده القم القم. واخيرا جبنا ال level 200. طبعا يا جماعة اخيرا اخيرا يا جماعة، فجاة صار قوي، فجاة قام يجلدني، ماني فاهمه. بنشوف الضربة رقم 200، بسم الله. شوف الضربة رقم 200 اللي هي كذا. سواليف. water ki. شنو هذا water ki شباب؟ شنو هذا شباب؟ شو تسوي؟ بس كذا؟ ممكن تسوي شيء مع ال boss اتوقع. انزل لي ويلتش، انزل لي. نسوي هذا، نسوي حركة ال 200. يا سلام، شق شق شباب بالمخالب، المخالب حجي بالمخالب. اي والله والله مو طبيعي حركته هذه، تشيل نص health ي. ايش قاعد يصير؟ والله اني رحت بعيد، والله اني رحت بعيد. انزل لي. Okay okay، هدى علي. خذ خذ. لا لا، الحمد لله. النحشه النحشه شباب، النحشه لا يجينا هذا. اقسم بالله يغث يغث ال boss الخايس. والله boss غثيث يا جماعة، غثيث. جماعة قطع ابليس العرق اللي صار، يقطع ابليس العرق. فجأة سكت. تكفى موت. اي والله ان فاكهة الكاتسون يا عمي، عمي هذه عمي. مستحيل يا جماعة. شفت الضربات؟ شفت الضربات ولا لا؟ بحاول ما اخليه يلمسني ولا ضربة. ايه لمسني. طيب ما مداك تكمل، ما مداك. متحمس متحمس، ما ادري ليش. عجبتني الفاكهة بكل شيء. تعال تعال. لقمت، حشرت حشر. باقي لي شوية يا جماعة وحرفيا ألفل الفاكهة بشكل كامل. فهذا اللي أنا أبيه، هذا اللي أنا بوصل له. فاكهة الكتسوني أسطورية أسطورية حرفيا يا جماعة. هذا الحل الأخير، الحل الأخير. خلاص الحين أحس متعة روبلوكس لما أنا عندي فاكهة يمديني أنوع فيها، أنوع بالضربات، مو نفس البوذة بس بالسيف. هذه أنوع بالضربات، أسوي ضربات، أسوي أشياء جديدة. تعال خذ خذ يا شيخ، خذ. أخيرا خلاص من اليوم ورايح أبي أهايط على الشعب، أبي أكسر وجيههم. إهياط من اليوم ورايح راح هايط. لا مو اليوم، مو اليوم، مو اليوم، مو اليوم راح هايط، مو اليوم. دائما لما أتكلم يصير كذا، ما أدري اللعبة تسمعني والله ما أدري يا جماعة. بس أنا تعبت نفسيا، تعبت وأنا أموت، تعبت وأنا أخسر. خلاص حياة صعبة الحين صارت. خذ لقمته يا عمي، لقمته. تلقيم تلقيم تلقيم. واللي جانا ال boss. تكفى خلني اذبح بعدين اذبحني. عن امه يا ابن الكلب. خرا عليك يا وحش البحر، ضعيف وعصقل كأنك سلقه، غبي اسنانه صفر. الله شكلك يا الكلب. يابا انا اسف على الالفاظ، بس والله انه ابن كلب والله، غث امي. هو كان باقي له شوي ويموت. تفضل اخوي. والله وينك في الدوام؟ لا قاعد اصور، ابو عمرو قاعد اصور وابي كلمة حق ال boss اللي تو ذبحني. تفضل. يا حمار قاعد اصور يا حمار. يا جماعة ما علي، ربعي اخلاقهم بانحدار. انا شو اسوي شباب؟ اذاني شباب، اذاني، تعبني نفسيا، تعبني نفسيا ال boss. القم قدام عينك يا الهطف. القم القم والله لا اوريك. طيب انا يا انا يا انت. انا ابيه. هل قاعد يدمج؟ هذا اللي بعرفه. يا جماعة اقوى مني. عمي لو اجيب لوفي، اجيب لوفي ما راح يذبح ال boss. واجيب لوفي، شفت لوفي؟ اجيبه بكبره، طلع من الانمي وقلت تفضل تعال واجه ال boss. اجيب لوفي اللي بالمسلسل، لوفي الغلابة، واجيبه ما ينفع. اجيب لوفي الحقيقي ما ينفع، ولا لوفي ينفع. لو اجيب لوفي من المانجا طلع من المجلة اقول له يا تفضل تواش مع هذا راح يموت. شكل الغثيث غثني. تكفى انت بسرعة خلينا نخلص fight نا، زهقت. القم القم القم. اخيرا اخيرا. ما يا جماعة ما ادري، ما ادري شلون كذي. وش ذا وش ذا؟ الله يقطعك يا كايدو يا غبي. وانا الغبي شباب، بس خلاص انجلدت من العالم كله. اتوقع هذه اخر حلقة يمكن. كل جلدني، الكل ما رحمني. ما في وحش البحر يقزرها علي، كايدو يقزرها علي. بيسوي حركة، بيسوي حركة. يا عمري يا علي القراية. لا ترى هذا هاك التنبؤ بدون تنبؤ. اقصد ان هاك التنبؤ بالواقع، مو هاك التنبؤ كذا. طب شباب، انتم عبالكم ان انا بس YouTuber. هذه ما تنبأت فيها، هذه صعبة كانت. هذه صعبة ما تنبأت فيها. والله يا جماعة ال F حلوة، بس يعني ما فيها ليش حاطينها 200؟ يعني المفروض اقل صراحة. اشرب زاوية يا حبيبي. ايش قاعد يصير؟ غيرته. القم القم يا الهطفة، الله تعبني نفسيا، تعبني نفسيا هال boss واللي يطلع وراه. يا اخوي ارحمني، ارحمني خلاص، ارحمني، ارحمني. خلاص زهقتني خلاص. والله تعبني نفسيا، تعبني نفسيا ال boss اللي وراه يا جماعة. ولا كايدو سهالات يا عمي، امحطه برجلي. انت عبالكم شلون قاعد استخدم يدي؟ قاعد استخدم رجلي مع كايدو. سهل يا رجال. القم القم يا سلام، القم القم يا سلام، القم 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 يا سلام، القم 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 يا سلام. لا افر فيك ال map كامل، انا اوريك. افر فيك ال map كامل طراقات. ايوه خلاص سكتني على طول، ما يمديني. يعني ما ادري شلون يرميني من ورا ال ايش فيه؟ جماعة ما ادري هو حفظ حركاتي ولا شنو الموضوع، ما ادري. انا ما ادري، انا ما ادري. الحركة هذه، شوف هذه. okay. لا احد يشوف. ال aim. القم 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 القم. تعال انت. خلاص انا فجرتها. طيب. يا انا يا انت اليوم. اتوقع ان انت. هل قاعد امجد؟ والله دمجته. اي والله دمجته. اي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي وانت ربي. يا باقي لنا 20 level وهذا مو راضي يخلينا. والله تعبني نفسيا، والله ودي امحطه. اقوى مني، اقوى مني، يقهر يقهر. الله لا اوريك. روح البحر، اطلع الجهة. القم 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 القم. Dragon Tent. اوه اعطوني شيء. شنو Dragon Tent هذا؟ عندي ياه. رمح كايدو يا رجال زي خلاص. جماعة تدرون انا حلم حياتي اروح صراحة ازور اربيل في العراق، ودي اروح مصر بعد، والجزائر والمغرب، ودي اروح البلدان العربية. انا ما رحت ولا بلد يعني بس يعني خليج صراحة، يعني بس الخليج رحت، ما رحت اي مكان ثاني الا الخليج. فودي ازور بلدان عربية، ودي اروح اربيل العراق وايد حلوة يقولون، ودي اروح الجزائر بعد. واو الجزائر احس احلى مكان يمكن اروح، او المغرب. ودي اروح المغرب حق الاشياء التراثية، احس المغرب حلوة اشياء تراثية. طبعا الخليج رحته كامل، السعودية، قطر، بحرين، عمان، الامارات، الا عمان. والله صح عمان ما رحت، ودي اروح عمان، بس ودي اروح اماكن الثانية يعني مصر، بس مصر حلوة. اذا بروح المغرب بروح حق الاشياء التراثية في المغرب. فهذه الاماكن يا جماعة اللي ودي اروحها صراحة. انتم ايش رايكم؟ يعني ساعدوني. باقي لي طبعا شباب، باقي لي واحد فبذبحه من ورا، ما ابي اخسر هذا. خسرت وايد هالمقطع على ال boss. طيب والله ودي اروح الاماكن، ودي استكشف اكثر يعني، ودي اروح اربيل في العراق، المغرب الاماكن التراثية، بس انا بعرف مصر، القاهرة، بس ودي اعرف الجزائر شنو فيها اشياء يعني. ودي اروح الجزائر، اقول لكم انا ودي يعني هذه الاشياء كلها بخاطري اسويها. وصلنا 300. okay بسم الله. اوه لازم اطور الازرق. okay. Okay طورناه كامل. يلا بسم الله. هل انتم جاهزون يا اطفال؟ Aye aye captain، اسمعكم. اوه يا القوة، damn damn. Okay يا حبيبي يا حبيبي. زين خلينا نسوي X مثلا. Okay ال X. يا الله يا الله. زين ال Z. Okay ال Z يطلع مثل قنبلة. طيب نشوف مثلا حرف ال F. Okay نشوف حرف ال C. يا ويلك يا ويلك، احس انفجار. Damn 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 damn. صراحة ضربة ال C اسطورية، بس ال F للحين ما عرفت صراحة. ال F يعني للحين ما ادري شلون تمشي على المويه يا شباب. اي والله يمشي على المويه يا عمري. الله يقطع السفينة بس. شوف الوناسة اللي هني، شوف الوناسة. فاكهة الكتسوني عمتي عمتي، هذا الفاكهة عمتي. يا الله يا الله يا فاكهة الكتسوني، ما احلاك ما احلاك. يا جماعة هذه الراحة النفسية اللي انا فيها الحين، مبسوط مبسوط. خلاص لقينا اللي وجدته ضالتي، وجدت ضالتي، وجدت فاكهتي المفضلة. خلاص هذه فاكهتي المفضلة. طبعا الحين ما جربنا كايدو، بنجربها اذا وصلنا العالم الثالث كايدو. بس الحين في العالم هذا شيء طبيعي بجرب الكاتسوني، يعني احسها اسطورية يا جماعة، اسطورية اسطورية. بس يبيني اتعلم كومبوات وحركات، فاكتبوا لي تحت يا جماعة شنو افضل كومبوات يعني حق الفاكهة هذه. نروح نجد سموكر شباب على السريع. احنا رايحين. تعال يا ابن الذين. مع السلامة. يو يو يو. سموكر انصدم. سموكر يقول ده مين؟ ده مش ده نفس الشخص اللي فايدته انا قبل كده. اي قلب مصري. اعوذ بالله اعوذ بالله. انا بوابه هاي لازم اكسرها. شلون تنكسر البوابة؟ نسيت. عمي الانفجار. بدون تحول يا رجال. بدون البوابة. اشلع الباب اشلع الباب. يا عم يا عمري يا الكتسوني. يا جماعة أنا مبسوط أنا مبسوط أنا مبسوط. ايش رأيكم بأفضل فاكهة بالتالي يا جماعة؟ والله فاكهة أسطورية، فاكهة أسطورية. تبيها تلفيل، تبيها كل شيء، فاكهة أسطورية، فاكهة مبدئيا أسطورية. يعطيكم ألف عافية على المشاهدة. إذا اكتبوا لي تحت في الكومنتات الكومبوات اللي أنتم تعرفونها، ويب ولا تنسون ال like والاشتراك بالقناة. يعطيكم ألف عافية، ونحاول نوصل هالمقطع 1000 like يمديكم وسهل عليكم دائما توصلون. فبس شكرا لكم، مع السلامة.